اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. خلونا نطلع شويه للافكار الغير تقليديه ونقدم لكم النهارده حركه سحريه عالميه شهيره جدا اسمها بارادوكس بازل. الحقيقه ان برغم شهرتها الواسعه انما ما لقيتش فيديو بيقدم طريقه لعملها بصوره كامله، عشان كده قلت اقدمها لكم النهارده. منها نتعلم حاجه جديده ومنها نكسر الملل ونستفيد من عادتنا في البيت. يلا بينا نبدا مع بعضينا. ده البازل بتاعنا، عبارة عن 10 قطع من الخشب متلونة كل قطعة لون ومتقسمة لعدد ثابت من المربعات 1 2 3 4 5 6 7 بالعرض، بعدين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بالطول. 7 في 9 بيساوي 63 مربع. 63 مربع دول هما اللعبة بتاعتنا النهاردة. البازل عبارة عن قطعتين كبار، ادي واحدة وادي التانية، والباقي قطع أصغر. لما نطلع القطع الصغيرة دي نحاول نرصصها 3 4 5 6 7 8 قطعة 9 قطعة. ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. امال ايه دي؟ مش دي القطعة ال10؟ ملهاش مكان، غريبة. طب يمكن غلطنا في ترتيب القطع، نجرب ترتيب تاني. ناخد دي هنا ونجيب دي بره. الله، ده طلع قطعة كمان مش راضية تدخل مكانها. العدد كل مادة بيقل. كانت فين دي؟ نجرب مرة كمان بطريقة مختلفة. هنا ودي هنا. لا كده كتير، دي تالت قطعة تطلع من اللعبة. البازل بقى 7 قطع بس مش 10. طب ما يمكن المساحة الكلية قلت بعد ما نقص البازل التلات قطع دول. خلينا نرصصهم في البرواز. وبعدين بقى 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 برضه 63 مربع وفوقهم 3 مربعات، بقوا 66 مربع بدل 63. طب ازاي بقى؟ فظيعة مش كده؟ تعالوا بقى نشوف السر الغريب اللي في البازل ده. ده البازل بتاعنا، ودي لعبة بتعتمد على الخداع الهندسي. خدعة هندسية انما خبيثة شوية. احنا بنبدأ اللعبة ونعد مربعات انهم 63 مربع. كل ده ما فيهوش مشكلة لحد كده لانهم فعلا 63 مربع. باجي بقى اطلع الجزء الاول ده، اقلبه اوري لك وشه وظهره. لكن لما بطلع الجزء التاني واوري لك وشه وظهره بحطه على وشه مش على ظهره. اطلعه واحطه وهو مقلوب. طب ايه الفرق ما بين اني احطه كده او كده؟ لا يا سيدي، فرق كبير. لو حطيته بالطريقة العادية دي زي ما كان، خلينا نشوف شكل الجزئين دول من الجنب. ايوه، القصة مش قائمة، فلو اتقلب الجزء ده بيولد فراغ، مساحة فاضية، وبالتالي لما احط باقي الاجزاء بتولد مساحة فاضية تانية، والمساحات الفاضية دي هي نفس مساحة الثلاث مربعات اللي بيطلعوا من الشكل. الشكل البرتقاني ده وهو عدل بتختفي المساحة الزايدة، لكن وهو مقلوب بيخلق معايا فراغ أو مساحة فاضية. فأنا بحط الجزء الأحمر عادي، لكن البرتقاني وأنا بطلعه بقلبه عشان يولد المساحة اللي شرحناها. بحطهم كده بس بخليهم بعيد شوية إنما قدام عيني. مهمة التركة دي. أبتدي بقى أطلع باقي الأجزاء كأني بطلعهم بصورة عشوائية، لكني حافظ الترتيب بتاعهم طبعا ومتدرب عليه كويس بحيث احسس اللي بيشوفني ان فيه مربع زيادة. لكن خلي بالك، اوعى تقرب الجزئين من بعض لان لسه الخطوط مش هتتظبط دلوقتي. انت تشتغل وهو بعيد، يبان انهم نفس القطعية لكن بعيد عن بعض. هتيجي بقى المرحلة اللي هنقربهم من بعض. استنى، انا دلوقتي خاطف اللي بيشوفني ان طلع معايا مربع زيادة، واخد تركيز اللي بيتفرج في المصيبة دي. احاول بقى اعمل نفسي هرتبهم ترتيب تاني، برضو ترتيب انا حافظه، هيطلع معايا مربع تاني. حركات بقى ان ملوش مكان والكلام ده كله. نحاول مرة تالتة، هيطلع معايا 3 مربعات. هنا بقى اقدر اقرب الجزئين من بعض، هنلاقي الخطوط اتجمعت بصورة سليمة. اسأل بقى كأني مندهش، ما يمكن المساحة الكلية بقت اقل. ننقل القطع للبرواز، هننقلهم هنكتشف انهم بنفس المساحة، ولو عديناهم هيطلعوا 63 وفوقهم 3 مربعات زيادة. تعالوا بقى نعمل البازل ده بسرعة. قطعة خشب كونتر 12 ملي 21 في 29 سنتي.
عشان نعرف نرسم ونشتغل سليم هنغلفها بالتيب الورق كلها. بالمسطرة والقلم الرصاص هنرسم الشكل ده. ايوه كده. وقف بقى الفيديو لو عايز تعرف المقاسات بالظبط، والمقاسات اللي مش مكتوب جنبها قياس مفروض تعرفها لوحدك. بعد كده بقى ممكن تستعمل المنشار اليدوي او منشار الاركت، انما الافضل تستعمل اركت النماذج وتقص الشكل. خلاص اتقص. ايه ده؟ ما شفتوش ازاي؟ طيب نرجع من الاول. هنلزق المسطرة الحديد بالتيب على الخط اللي عايزين نقصه في الخشب، وناخد الخشبة كلها على منشار الاركت. نميل قاعدة المنشار بزاوية 30 درجة، وهنخلي السلاح لازق في المسطرة الحديد. كده انا هضمن ان القصة هتكون سليمة وماشية في خط مستقيم 1,000,000%. دي حركة سرية مش بقولها لحد، وانتوا كمان ما تقولوهاش لحد. بص، هو طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى اكيد عجبك. ما تنساش بقى تشترك في القناة لو مش مشترك، وتدينا 1 لايك و1 شير، وهستنى تعليقك وتقول لي رأيك في البازل ده. بنفس الطريقة هنقص الجزء التاني، وهنقص برضو باقي اجزاء البازل لكن والمنشار عدل. انا استعملت اركة النماذج لانه مش هياكل كتير من الخشب، بخلاف لو استعملنا الاركة العادي. نشيل بقى التيب من على الاشكال بتاعتنا سنة صنفرة، وبعدين نديله لون ابيض كده زي ارضية مثلا، وبعدين نلون كل قطعة لون، اكريليك او بلاستيك مش هتفرق، مهم نلون كل قطعة لون بالشكل ده. تمام قوي. لقيت عندي سدايب البراويز دي مع قطعة ابلكاش هعمل بيها برواز نفس مساحة البازل بتاعنا. مهم جدا البرواز طبعا عشان يأكد للمشاهد انها نفس المساحة. اخر حاجة بقى اننا نستعمل اي قلم فلوماستر، اننا نقسمها بلاطات، كل بلاطة 3 سم في 3 سم. تمام كده، خلاص عملنا البازل. نقدر بقى نلعب بيه ونجنن اللي قدامنا. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.